part 2. هلا أقول ليش، بس بتعرف عشان لما أصير بدي أفوتها أعرف إشي ما بتعرف. okay أول شي رح أعمل لمستي فأي لون أعمل لها، وأنا ما بعرف أي لون، لا تقلقوا هعمل لها. زهري. Oh my god, this how this this this. Alright, alright. I can't. What do you want? كيف أختي تيجي من هون علي فكرها حرامي. تخيل بدي أعمل كل هاد كلها، أو يمكن ما أعملها مش كلها كلها يعني عادي. It's okay. It's okay. عادي. I can do. بس ما تقطع خلي استخدم الكود. ولا كم من حبة هدول؟ حبة، حبتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، والخمس حبات. زي كأني ختمت الفيلم. الله بعد لي إياكي يا صمت الورود. اسمعي قلبي بدقة حتى لو ما كان العمر بقى، تيجي امتي وكم بقى. يا هسه رح اوريكم شعري، بس بمزح معكم، ما صبغته جد، بحكي لكم ما صبغته، حبيت امزح عليكم. شوف اذا بتعرفوني. اتخمر والله غير اتخمر، بعرف اني حالي عماني عم بضيع بالوقت، بس تسكر هيك هيك ما راح تيجوا تخربوا الفيديو. خلاص دي شعري، مش ملاحظين انه عن جد عن جد صبغته؟ هذه كانت سوداء بنية، صرت شي تاني. أنا شعري يعني زمان كان سبحان الله من تحت أشقر من فوق بني، بس سبحان الله راح لحاله. يعني أنا مش صبغيته، ماما ما بتسمح لي أصبغه، هي نفسها أصلا اللي عم تتدخل فيه. اسمعي قلبي بدقة حتى لو ما كان العمر بقى، تيجي انت كان بقى وقررنا نعيش ما بقى. هم رما هم رما هم. اللهم انصر أهل غزة. السلام عليك يوم يفزع كل مخلوق ويقول أمتي أمتي وأنت تردد لا. السلام عليك.